الصباح الصراحة والله تنشوف هاد الفيديوهات ديال يوسف الزروالي اللي كان تيدير الخير وتيمشي لأزرو عند صحاب الموقف. صراحة الله كانت أجواء سبحان الله ماشي كاينش بحالها، ماشي بحال هاد الأجواء ديال دابا. ولا العين ما دمعات ملي تتشوف الناس مساكن، كاين اللي باغي تيوافق انه يخدم غير ب30 درهم يطلع فيها شي السيمة ولا القصبة، الراجل المسكين اللي في الكروسة. الصراحة الله الناس تتكافح مع هاد المناسبة ديال العيد. كان يوسف تيجي تيفرح الناس بالعيد، شحال من واحد كان تيفرح، ولكن الناس ما خلاتوش يدير الخير وحرمت الناس. شحال من واحد حرماتهم من العيد مساكن. ما عرفتش علاش تيحاربوا الناس اللي تتبغي دير الخير وتعاون على الله. هو يوسف تيتحارب الزروالي، امين فيسبوك حتى هو تيحاربوه. جميع الناس سبحان الله تتبغي دير الخير تتلقى الناس كاينين اللي تيحاربوها، باغيين يعاونوا هاد المواقع غير بالتفاهة باش يسيطروا على العقول ديال البشرية ويدمروا الناس. واش عقول لا حول ولا قوة إلا بالله. هادشي تيحز في القلب، ولكن ما بقيناش غير شنو خص الناس الصراحة الله المتابعين يقاطعوا كل شيء، حاجة ديال التفاهة ما يشوفهاش بنادم يبعد منها كاع. تطلع عنده ولا يدير لها block يصيفطها. الإنسان تيعجز على الكلام الصراحة، تنبقاو نقولو تيعجبناش هاد الأشياء. تتلقى البنت تضرب في والديها في النهار، أم تضرب في بنتها، واحد تيجي تيتنمر على واحد آخرين ما دايرين له والو، واحد تيصور الآخر يبتزو. معرفتش فين باغي نوصل هادشي هذا الصراحة. التفاهة والسب والشتم غزاو المواقع الاجتماعية باش الناس اللي تدير الخير واللي تدير مواضيع مهمة ما يعاودش يشوفهم شي واحد كاع. هما تيسيطروا على العقول، ولكن ما نستسلموش من أجل محاربة الفساد. السلام عليكم.